طوبى لجميع الذين يتقون الرب، السالكين في طرقه، تأكلوا من ثمرة أتعابك، تصير مبغوطا ويكون لك الخير. امرأتك تكون كالكرمة التي تزهر في جوانب بيتك، وبنوك مثل غرس الزيتون المحيطين بمائدتك. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرب، يباركك الرب من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بني بنيك، والسلام على إسرائيل.